السلام عليكم، معكم ايمان من مدينة تازا، 25 سنه، ام لطفل عنده 4 سنين ونص. هاد السيد وقع لي معاه المشكل، المغتصب ديالي، وتزوجت به بنيه انني هاد السيد هذا داك الولد ما غاديش نخليه يضيع. كنتحكم ب5 سنين د الحبس، مع ملي تزوجت درت له التنازل باش ما يضيعش داك الولد وندير له الوراق، خلاو له عام ونص خرج. تزوجت به. هاد السيد انا ديما معاه في العنف من 2021 وانا معاه في الشكايات، ديما كيضربني، ديما كيعنفني، انسان مريض، كيقول لي ما كاينش شي حاجة سميتها تطلقي ولا تصبري على اي حاجة، الجوع، النوع، الدل، الضرب، التكرفيس، اي حاجة نصبر عليها. حتى وقعت هاد الواقعة اللي هاد السيد انا نطلقها هادي 6 شهور وعاد خرج من الحبس، خرج هادي شي 15 يوم ولا 10 ايام. قال لي ليلة الاربعاء مع 9 الليل جا عندي ثاني، حيد لي التليفون، جر لي الولد، قال لي زيدي تمشي مع انتي مراتي، ما كاينش نطلقوا ولا. ثاني تكرفس عليا، اغتصبني يعني غصبا عني، والولد ديالي كيشوف وكيبكي وانا كنبكي. مشيت شكيت به عند السيد الوكيل المالي، هو على ما يكملوا الاجراءات مازال عاد كيخدموا في الاجراءات. السيد ساق الخبر، شديت الطاكسي، قالوا لي دابا سيري حنا غندفعوا ال dossier ديالك l'APJ غادي يتصلوا به. السيد مازال ما وصلش ال dossier عند البوليس، لقيت واجد لي حدا الباب، قال لي دابا انت عمرتي عليا وديكلاريتي بيا بهاد الطريقة، غتبرئيني من هادشي هذا اللي انت فيه. كيقول لي كذبتي عليا. انا باش نسيس معاه ونسلك معاه حيت عارفه مجرم كيرفد ديما مع المضى. قلت له نمشي معاك عند البوليس ندير لك اللي عجبك. هبطنا في طاكسي، مشيت معاه عند البوليس. ملي وصلت عند البوليس قالوا له حنا مازال ما وصل والو، انت تمشي بوحدك يا بوحدك. انا خرجت بوحدي وانا نلقى السيد جاي كيطير موراي كيجري. دخلت عندهم قلت لهم هاد السيد راه تابعني، قالوا لي سيري ديري المحضر. ملي مشيت لعندهم لقيت الدنيا عامر، مشيت شديت الطاكسي طلعت بالتخبيه، مشيت واحد الحومه بعيدة على دارنا باش ما يجيش السيد طالق عليا يعني عند دار الناس نتا حادي اللي بالتليفون. انا وصلت عند الوالدة ديالي، لا عاد وصلت كنروح، هو لقيته وقف معايا، قال لي دابا غديري التنازل ولا ما ديريش بهاد الطريقة، يعني كيفرض راسو. قلت له ما غاديش ندير التنازل، قال لي ما ديريش. جبد الموس من الحجر ديالو، قال لي بحال شي خياره، عرفت الوجه ديالي ضاع. هاد السيد تكرفص لي على وجهي 130 غرزه، خرط لي من الفم ديالي حتى الودن ديالي، من هنا حتى الودن ديالي، قسم لي شنافتي في الوسط، قسم لي هاد الجبهة ديالي، حاجبي هذا. في التالي ملي سالا بالتخراط بدا كيتقلب لي على العين ديالي، طاكيت بيدي هكا، الموس دخلت قبل يدي، طاكيت عرفتي العين ديالي كي دايرة. الدكتور قال لي عندك hémorragie في عينك، غرزيني النص في عيني. انا حياتي ضاعت، وجهي ضاع، وتخيل ولدي مني شاف وجهي راه قال لي شكون انت ماشي ماما، انا ما نقدرش نجي عندك ولا ندرعك ولا نبوسك ولا. عندي وليد عنده 4 سنين ونص، بي الله ونعم الوكيل فيه.